السلام عليكم إخواني أخواتي اليوم إن شاء الله غادي نهضروا على الهجرة إلى كندا وبالضبط في شرق كندا واحد المنطقة سميتها نيو برانزفيك. واحد المنطقة كتطلب فهمتيني اليد العاملة بكثرة وكيديروا دي سيمينار باغتو في العالم وميم اونلاين باش كيحاولوا يستقطبوا الناس جدد حيت عندهم الخصاص في بزاف د المجالات. ك لوتيلري مثلا واخا كما كنلاحظوا. المهم هادشي اللي عطا الله مي كورونا توشات بامال ديال لي دومين. بون ما عدا ذلك كيطلبوا دي سيرفور مثلا، الناس اللي عندهم دي ديبلوم دي زيكسبيريونس في الطبخ مثلا تيطلبوا حتى شي حوايج اخرين مثلا الحداده اللي عندهم مع التحدات، النجاره، الناس اللي عندهم مع الانفورماتيك البيروتيك، انفوغرافي الديسان. بزاف ديال الحوايج كيتطلبهم مؤخرا في هذه المنطقه. وكما كتلاحظوا هذه المنطقه فيها مقاطعات، عندها واحد المقاطعات والثلثين ديالها تقريبا تيهضروا بالفرنسي. بالنسبه للبلدان الناس اللي جاو مثلا في جنوب افريقيا، كاين واحد البلدان تيتكلموا بالفرنسي، اللغه الفرنسيه، وما بعيداش على الكيبيك وعلى الولايات المتحده الامريكيه. جات ما بعيداش هانتي كما كتشوفوا الخريطه، يعني حدا حدا ها نيو برانزويك الحدود مع لي زيتاشوني. بون هاد المنطقه ديال نيو برانزويك كما قلنا منطقه فيها الثلثين كيهضروا باللغه الفرنسيه، يعني الناس اللي تيتكلموا شويه بالفرنسيه غادي تكون سهله لهم. كسوا الواحد مشى بوحدو، كطلب مثلا واحد يمشي بوحدو ولا يكون مع عائلته، سي نا با دامبورطونس. وكاينه واحد القضيه خصكم تعرفوها، بان كندا واخا الواحد مثلا تيدوز من عند دي كابيني ديال ليميغراسيون كندا، انا ماشي ضد هاد لي كابيني، مي بون كندا تتريتي الدوسه بلا ميم مانيير، كسوا دزتي من عند كابيني ليميغراسيون كندا ولا دزتي من عند شي دزتي بوحدك، فهمتيني. الدوسي اللي سخا تريتي دو لا ميم فاصون. خص يكونوا واحد الشروط متوفرين بطبيعه الحال في الناس اللي تيطلبوا دوموند ديميغراسيون. وشير لواحد القضيه في هذا برانزفيك، ما كيطلبوش غادي نقول لك العمال المؤقتين، يعني الترافايور سيزوني. هادو تيطلبوا الناس اللي غادي يخدموا بيرمانونس، يعني غادي تجي غادي تستقر غتخدم. كيعطيو دي زافونتاج للمستخدمين وحتى الناس لي زومبلويور اللي عندهم شركه مثلا بغى يجي يحل شركه تما كاين عنده راس المال، مرحبا، عنده حتى هما واحد الشروط كيطلبوهم وكاين واحد لي زافونتاج وكتدعمك حتى الدوله. بون حنا نديرو واحد الفيديو قصير ان شاء الله كيهضر على برانزفيك، كيهضر على واحد المنطقه في برانزفيك سان جون. المهم منطقه كتهضر شويه بالونجلي وعندهم شي شويه ديال كيتكلموا شي شويه بالفرنسي كمان. هذه غير انا فونغو على داك المنطقه كيفاش دايره. وهذيك المنطقه سياحيه بامتياز، يعني اش غادي نقول لكم، واحد 80 90% الغابات، يعني منطقه فيها الشلالات، فيها البحر ما بعيدش عليك. المهم ما شاء الله، تابعوا معايا هذا الفيديو ان شاء الله.
بون كما كتلاحظوا معنا يعني المدينه كاين فيها بزاف فرص الشغل، و مالوغوزمون ما بغيتش نخلي بزاف الفيديو اللي عنده زعما اللي بغى ياخد فكره يمشي يشوف، يدير شي فيديو في يوتيوب ويدير برانزفيك ويشوف المنطقه كيفاش دايره، كاين التصاور ديالها، كاين زعما منطقه سياحيه بامتياز وفيها فرص العمل كثيره. دونك حنا نرجعوا لصلب الموضوع ان شاء الله. هاد منطقه نيو برانزفيك كاين واحد السيت اوفيسيال ديال دولة كندا سميتو welcome.newbrunswick.ca. المهم ان شاء الله دابا نخلي لكم اللين في الديسكريبسيون تحت، كتدخلوا لو لين. فوالا كاين بليزيوغ ايتاب، كاين بليزيوغ فاصون دافوار لانفورماسيون، يعني كتقلب في لو سيت، ومن الاحسن تصفحوا شويه السيت باش تاخذوا فكره على نيو برانسفيك وشنو كتطلب، يعني انواع ديال الاعمال اللي متطلبه وبزاف د الحوايج، يعني كاين ما يتشاف في هاد الدو سيت. وما غاديش يقدني الوقت نهضر عليه كامل، نهضر بالضبط على واحد اون بارتي وان شاء الله نتوما خذوا وقتكم وقلبوا. بالنسبه للناس اللي عندهم لونطري اكسبريس كاين بليزيوغ انفورماسيون من هاد الناحيه. حنا اللي تيهمنا هو on se prépare pour une résidence permanente. وهاد لا بارتي هادي préparez-vous à la résidence permanente. كتدخلوا له كيشرح لكم باختصار شنو هما لي فولي اللي كيتحدث عليهم السيت. المهم كاين بليزيوغ بروغرام. هادي كيما هادي ما عندك فين غادي هادي مساله زعما مفروغ منها واوبليغاتوار، يعني كيطلبوا لك ضروري كسا بور لونطري اكسبريس ولا في نيو برينزفيك ولا دوت مانيير داكسيدي او كندا، ضروري تيطلبوا لكم واحد التيست كتكونوا درتوه ديال اللغه، هذيك ضروريه كسا تي اف كندا ولا تي سي اف. المهم هذيك ان شاء الله كنت هضرت عليها في الفيديو القديمه، ونحاول ان شاء الله ندير فيديوهات جداد ونهضروا على هادشي شي شويه. بون هادو لي ليتر دومبلوا و با مال دو شوز. حنا اللي تيهمنا هما لي زيفينمون اللي كدير هاد نيو برينزفيك في العالم، فهمتيني. الواحد من الاحسن يتبع هاد السيت و دو طون زون طون يدخلو، حيت كيديروا دي زيفينمون الواحد يفا سانسكريغ تو سامبلومون، يتقيد معاهم ويدفع السي في ديالو داكشي. مي كتكون عليك الطلب كيصيفطوا لك كيعلموك. بون حنا هنايا في هاد لاباج فيها واحد الطابلو بالنسبه للناس اللي تيتصفحوا في الاندرويد او الاي او اس، اللي عندهم لا بوسيبيليتي يديروا مثلا فيرسيون اورديناتور كتبان حسن. المهم نديرو فيرسيون اورديناتور وغادي ندخلو اسيدي لي زيفينمون. فوالا هادو كما كتلاحظوا معنا كاين دي زيفينمون داروا في 2020، كاين دي زيفينمون باقيين كاينين في ليفير حيت حنا مازال فصل الشتاء 2021. فوالا حنا مثلا غادي ناخدو هذا ديال ميسيون دي ميتيي سبيسياليزي دو نيو برينزفيك، هاد لا لين. دونك on va mettre مثلا سانسكرير. فوالا هنايا كيشرح لك شنو هما مثلا كمثال الاعمال المطلوبه، حيت كاين بزاف ديال الاعمال المطلوبه. انت شوفوا مثلا قراو معايا فور ناسيونال فيرتوال دو ليميغراسيون. باش نعلمكم اللي بغى يبدل اللغه اللي كيحتاج اللي كيرتاح في لونجلي مثلا كيجي هنا لونغ كيعزل اللغه الانجليزيه او اللغه الفرنسيه. بون هنا باش نكملو كاين فور ناسيونال فيرتوال دو ليميغراسيون لي ميتيي سبيسياليزي. هانت كتيتر ديكزومبل ابل ا تو لي سودور، يعني الناس اللي عندهم تحدات السوداج، لي زيليكتريسيان، لي بلومبيي، الناس اللي عندهم مع النجاره وداكشي. النصيحه تقراو هاد لاباج مزيان. هانت كاينه اون ليست خاوتاني لتحت لي شاربونتيي مينويزيي، طالبين البنايه مثلا الماسون اللي عندهم مع داكشي ديال البني، لي كويزيني مثلا ها هي لي زيت سوانيون. كتعرفوا بان كاين دابا في ديال الجائحه ما عندنا ما نديرو، كاين الطلب سورتو على تو سكي ميتي ديال لي زيت سوانيون، لي زيت سوانيون، لي انفيرمي، لي انفيرميير، لي ميدسان، لي فارماسيان. المهم هادشي مطلوب عليه بكثره. كتقراو هادشي كتبعوه حتى الاخر. ان شاء الله نحاول نجيب لكم الجديد باسكو هاد المعلومات هادو مهمين. هنايا شنو كيطلبوا منك؟
شنو كيتطلبوا منك؟ هنا اون كوبي ديال الباسبور ديالك، الفيزا دو فوت بي اكتويل، يعني شي شهاده بانك ساكن في مثلا في المغرب او بلد اخر. داك اللي قلنا هضرنا عليه قبيله ديال لي تيست لينغويستيك تي سي اف و تي يو اف. فوتر رابور ديفولوشن دي ديبلوم ايتود، يعني شنو قريتي مثلا في التكوين المهني، ولا قريتي في التعليم الخاص ولا في التعليم العمومي، ولا شي عندك شواهد معترف بها. السي في ديالك، والخلاص يا السي في الا كنتي ما غاديش بوحدك، غادي مثلا مع الزوجه ديالك ولا فهمتيني، كيطلبوا لك السي في، وهادو فاكولتاتيف. كتقيدوا اللي باغي حقا ياخذ معلومات جديده كيكليك على هاد السيت هذا bienvenue newbrunswick.ca. وهنايا واحد كيتبع غير هادشي هذا، دير السميه ديالك، الكنيه ديالك، الاسم العائلي، لادريس ميل ديالك كتكونفيرميها، وكتصاوب مثلا السي في ديالكم فورما بي دي اف باش هو كيأكسبتي غير البي دي اف. tu l'ajoutes, tu acceptes le terme et tu كتبع suivant. وواحد القضيه نشير عليها من بعد من كتقيدوا، نصيحه الناس اللي ما عمرهم تقيدوا في اريما يدخلوا يتقيدوا في السيت ديال اريما، باسكو كيعطيكم واحد الكود، هذاك سي بور لونطري اكسبريس. هذاك الكود هنا ما غتمشيش فورسيمون اونطري اكسبريس، مي كيطلبوه لك، كتاجوتيه في لاباج كيسوي وداكشي. المهم ان شاء الله دابا ندير لكم واحد الفيديوهات اخرين بالاخص على اريما ولي سيت بحال هذا الشكل، وان شاء الله. المهم حنا راه جهدنا تنديرو، والله يسهل على الجميع، ونتمنوا الخير للجميع. وانا كمبتدئ الصراحه في يوتيوب ما باقي ما ضبطتش كل شيء. ان شاء الله غادي نحاول يكونوا فيديوهات سي جو بو دير ان بو بلو بروفيسيونيل، ونتمنى نتلقاو الدعم، والله يسهل على الجميع ان شاء الله. واللي عنده شي سؤال ولا شي حاجه ما ينساش يخليه لنا في لي كومونتير، وبارطاجيو الفيديوهات. بون كوراج ا توس اي بون شانس.